السلام عليكم ورحمة الله إخواني أخواتي. في الدرس ديال اليوم غادي يكون تتمة ديال الدروس ديال الإكسل اللي شفناهم في الحلقات السابقة. كما كنشوفوا في هذا العنوان الدرس إن شاء الله غادي يكون على لا ليست ديغولونت ديناميك. كنا شفنا ليست ديغولونت ستاتيك، اليوم غنشوفوا إن شاء الله ليست ديغولونت ديناميك لي لواحد لا ليست ديغولونت ستاتيك. بالنسبة باش ما نضيعوش الوقت وجدنا هاد لي طابلو هادو. بالنسبه للطابلو الاول، هاد الطابلو هذا باش يعني نعطيوه هاد لا فورم هادي، كنجيو لهاد ميتر سو فورم دو طابلو باش كتعطالو هاد لي فورم هادو. بالنسبه لهاد الاعلام هادو، هاد لي درابو هادو تيليشارجيناهم غير من جوجل وحطيناهم هنا باش كل دوله درنا لهم العالم ديالهم، باش نشوفوا في هاد الدرس ان شاء الله نشوفوا لا ليست ديغولونت ستاتيك و لا ليست ديغولونت ديناميك اللي كتكون كتبه واللي كتكون صوره، يعني كيفاش اننا الصور يتبدلوا مع لا ليست ديالنا. بالنسبه للدول اللي اختارينا هما هادو، بالنسبه للدول هما هادو، وبغينا ان كل دوله كل دوله نختاروها تعطينا لي فيل ديالها اللي عندها مع الدرابو ديال الدوله. بسم الله ونتوكل على الله. بالنسبه لا ليست الاولى اللي هي ستاتيك كنا شفناها في الدروس السابقه، كندخلوا لي دوني فاليداسيون دي دوني، كنجيو هنايا كنديروا ليست، كنجيو لهاد السهم وكنختاروا هاد الدول هادو، كنطاو عاوتاني على السهم كنديروا اوكي، كيولي عندنا هاد لا ليست ديالنا، مثلا ماروك، الجيري الى تونيزي الى اخره. يعني كتولي عندنا هنايا لا ليست ستاتيك. هنا غنديروا واحد لا ليست ديناميك اللي غتكون لي لهاد لا ليست ستاتيك، يعني لهاد لا ليست هادي، يعني اي دوله خاصني نكليكي عليها تعطيني غير المدن ديالها وبطبيعه الحال الدرابو. باش نديروا هاد لا ليست ديناميك اول حاجه كنجيو لهاد نسيليكسيونيو هاد المدن، وكل مدينه كنجيو هنايا كنعطيوها لو نون ديال الدوله ديالها. بحال مثلا هاد المدن عندنا ماروك وكنديرو اونطري، كنجيو عاوتاني لهادو نسميوهم هنا فاش كنديرو الاسماء كنسميوهم الجيري، مثلا الجيري اونطري. كنجيو هنايا لتونيزي، كنجيو هنايا كنديرو تونيزي تونس، كنديرو اونطري. كنجيو هنا ليبيا عاوتاني نسيليكسيونيو المدن ديالها ونسميوهم ليبيا ليبي اونطري. كنجيو عاوتاني ايجيبت كنسيليكسيونيو المدن غير المدن ديالها المدن وكنسميوهم ايجيبت وكنديرو اونطري. ملي كنساليو كل مدن كنعطيوهم السميه ديال الدوله ديالهم، كنجيو لهاد فورميل جيستيونير ديال لي نون، اما كنديروا لي نون من هنا ولا كنديرهم من هنا. كنجيو كنلقاو هاد لي ليست، كنلقاو ان كل دوله عندها المدن ديالها، دونك كنجيو كنديروا فيرمي. كنجيو لهاد لا فيل. دابا حنا غنديروا واحد لا ليست ديناميك لي لهاد لا ليست ديال لي بيي. كنجيو بحال غنديروا لا ليست ديالنا عاديه، كنديروا دوني فاليداسيون دي دوني، كنجيو لا ليست ديالنا، كنجيو لهاد لا سورس. دابا هاد لا سورس كنديروا ايتيغال باش كنديروا واحد لا فونكسيون سميتها انديريكت، يعني كنديروا انديريكت
كنفتحو القوس ديالنا انديريكت لمن لهاد لاسيليل هادي، كنكليكيو على هاد لاسيليل، كنسدو القوس ديالنا وكنديرو اونطري. دونك ملي كنديرو ماروك مثلا خاصنا نجيو هنا كنلقاو غير المدن ديال المغرب، بركان، وجدة الى اخره، وجدة مثلا. كنجيو كنديرو الجيري، كنجيو كنلقاو غير المدن ديال الجيري، الجيري الى اخره. كنجيو مثلا كنمشيو كاع لايجيبت، كنجيو خاصنا نلقاو غير المدن، ها هي اسوان مثلا، غير المدن ديال ايجيبت. نرجعو للماروك، غنلقاو عاوتاني لا ليست غير ديال ماروك. دونك احنا قدينا لا ليست ديناميك ديالنا مع لي هاد لا ليست هادي. اش بقى لينا؟ بقى لينا درابو. دونك يعني بقاو لينا التصاور. حنا اللي مهم عندنا هو ماشي الدرابو، اللي مهم اننا كيفاش اللي انا هاد لي فوطو لواحد لا ليست. اول حاجه كندير عندي هاد لي سيليل هادو، كنجي تحت منهم، نجي السيليل الاولى كندير ايتيغال، كندير واحد لا فونكسيون اللي هي سيليل، كنكليكي عليها. اشنو عطاتني؟ عطاتني ادريس كولون. هادي كنختار هاد ادريس، كنكليكي على ادريس حداها ريفيرونس، يعني غادي نجي ندير بوين فيرغيل باش ندير لا ريفيرونس. لا ريفيرونس عندي هي لا سيليل. لا سيليل ملي كنكون هاد السامبول هذا ما نكليكيش حتى تعطيني هاد الزائد باش نكليكي على لا سيليل باش تختار لي لا سيليل اللي فيها التصويره. كندير اوكي، كنلقاها اويت، هي هذه اويت ديالنا. دونك انا ملي غادي نسالي مع هاد لا سيليل خاصني نجرها لباقي لي سيلين. دونك باش نجرها خاصني هاد هاد الويت، يعني الويت نفيكسيها، والا نخليها هي اللي غتبدل بي و سي و دي، البي و سي و دي و الاو. دونك هاد لا ليست باش نفيكسيها قلنا بالاف 4. اف 4 دابا ها هما تفيكسا ليا لا لين مع الكولون. دابا انا خاصني باغي نفيكسي انايا غير كولون، يعني لي لين نخليهم. دونك غادي نحيد على الا، نفيكسي غير الويت ونسد صافي وندير اونطري ديالي. دونك هذه هي هذا هو لا فونكسيون ديالنا. دونك غنشد هذه ونجرها على باقي لي فونكسيون، كنلقاها ان الويت باقيه هي وتبدلوا لينا غير البي و سي و دي و الاو. دونك اول عمليه كندير هي هذه. ثاني عمليه كنجي لهاد فورميل جيستيونير دو نون، كندير نوفو، كنعطي واحد لو نون مثلا لي زيماج، غير باش واحد المعلومه ان لو نون اللي غنكتبو ما كيقبلش ليا لي سباس، يعني بغيت نكتبو هنا ولا نكتبو هنا ما كيقبلش ليا لي سباس. دونك هذاك لي سباس اللي بلاصه لي سباس كنديرو هاد التيري هادي، غنسميوها مثلا لي زيماج حيت كنهضروا على لي زيماج. غنجي هنايا وكندير واحد لا فونكسيون اللي هي كندير انديريكت، بقاش ديما باش تكون لي لواحد السيلين. كندير انديريكت، كنفتح القوس ديالي. دونك هنايا غادي نحاول ندير واحد لا فونكسيون ديال ريشيرش باش تقلب ليا على هاد لي فوطو هادو. كندير ريشيرش في الدروس السابقه كنا شفنا ريشيرش في، حيت كنا كنديرو ريشيرش فيرتيكال. اليوم غادي نشوفو ريشيرش اوريزونتال، يعني غنديرو ريشيرش اش ونفتح، يعني اي كما كنقولوا اي فونكسيون كنفتح الاقواس. على من كنشيرشيو على هاد لا سيليل هادي بوان فيرغين. ندوزو ليطاب الاخرى هو طابل دو ماتريس، هو هذا الطابلو هو هذا، يعني وكنزيدو كنديرو بوان فيرغيل. اش من لين عندنا هي هادي نف بوان فيرغيل. قلنا اخر ايطاب كيكون عندنا هو الاحتمالات، واش باغي النسبه تكون قريبه ولا النسبه اللي كتكون صحيحه اكزاكت. بغينا الصحيحه كنديرو زيرو، يعني فو. بغينا النسبه قريبه كنديرو فري ولا كنديرو واحد. نسدو القوس الاول ديال الريشيرش ونسدو القوس الثاني ديال انديريكت وكنديرو اوكي.
دونك حنا درنا لا ليست ديالنا. ليطاب الاخرى اللي غادي نديرو، غادي خصنا واحد ليكون ديال الفوطو هنايا. باش غادي نخرجو هاد ليكون هذا، كنديرو فيشي اوبسيون، كنجيو لهاد الباغ دوتي، كنجيو هاد لي كوموند، كنديرو تو لي كوموند، وكننزلو كنقلبو على اباراي فوطو. بالنسبه لي فيرسيون جداد ديال ليكسيل، بالنسبه للفيرسيون 2007 وقبل، يعني قبل من 2007 تما كتلقى مكتوبه غير فوطو بوحدها. دابا في لي فيرسيون جداد مكتوبه اباري فوطو، كنكليكي عليها كندير اجوتي، كنلقاها دخلات في لابار دوتي، كنديرو اوكي. ها هي هنا عندنا في لابار دوتي. كنجيو لهاد الدرابو كنكليكيو عليه، كنكليكيو على هاد لاباراي فوطو، كنجيو كنكليكيو كنحطوه هنايا. ملي كنحطوه هنايا كتعطينا ايتيغال واحد لا سيليل، كنجيو كنسيبريميو هاد لا سيليل هادي، وكنديرو ايتيغال اشنو سمينا قبيله، سميناها لي زيماج. يعني كنجيو كنكليكيو نكتبولي كتعطينا لي زيماج، كنديرو اونطري ديالنا. كنلاحظوا ان ماروك عطاتنا درابو ديال الماروك. كنجيبو هادي كنحاولو يعني نقادو لا فورم ديالها بلي سيلي باش تجي مع لا سيلي مزيانه، يعني باش تعطينا غير داك المنظر مزيان. كنلاحظوا انه الدرابو ديال المغرب عطاتنا. نشوفوا دابا لا ليست، يعني غنشوفوا الجيري، كنلاحظوا انه تبدل الجيري. كنشوفوا عاوتاني تونيزي، نشوفوا ليبيا مثلا، كنشوفوا مصر. دونك لا ليست مزيانه. دونك ماروك كنجيو كنشوفوا لا ليست ديناميك، كنلقاوها هي هادي، الدرابو هو هذا. كنجيو عاوتاني لالجيري، الدرابو كيتبدل، كنشوفوا لا ليست عاوتاني ديال لالجيري هي هاديك، يعني هو هداك الشيء اللي عندنا. كنجيو عاوتاني تونيزي، كنلقاوها هي هاديك، نديرو تونس. كنجيو عاوتاني لليبيا، ليبيا ها هي تريبولي. كنجيو لإيجيبت، كنلقاو إيجيبت حتى هي عندنا، يعني عندنا لي ليست ديالنا هما هادوك. كنتمنى يكون الدرس يعني مفهوم. اللي عنده شي تساؤل ولا اللي ما فهمش شي حاجه يخلي لنا السؤال ديالو في لي كومونتير. بالنسبه لي ليست دي غولونت ديناميك تقريبا هكا باش كيتخدموا كاملين. اللي اليوم شفنا الديناميك وشفنا حتى كيفاش ليو دي فوطون لواحد لا ليست. كنشكركم شكرا جزيلا، والى الحلقه القادمه ان شاء الله.